أهلا بكم في منوعات يوتيوب. والنهاردة هنتكلم عن دولة تركيا. أهلا بكم. الجمهورية التركية هي دولة علمانية إسلامية نشأت على أنقاض الدولة العثمانية. كانت تسمى قديما بأرض الأناضول أو آسيا الصغرى، إلى أن حكمها الإمبراطور الروماني قسطنطين الأول فنسب اسمه لها فصارت القسطنطينية. وفي عام 1453 ميلادية فتحها العثمانيون على يد القائد محمد الفاتح. تشتهر تركيا بصناعة المنسوجات والسيارات والأدوات الكهربائية والمواد الغذائية والكيميائية، وتشتهر عالميا بزراعة الشاي والزيتون والتبغ والحمضيات والشعير، كما إنها منبع لنهر دجلة ونهر الفرات. تقع تركيا في منطقة الشرق الأوسط في موقع استراتيجي يصل ما بين القارتين الأوروبية والآسيوية. يحدها من الجنوب سوريا والعراق والبحر الأبيض المتوسط، ومن الشمال جورجيا والبحر الأسود، ومن الشرق إيران وأرمينيا، ومن الغرب بلغاريا وبحيرة إيجا واليونان. تمتلك موقعا استراتيجيا حيث تصل ما بين قارة آسيا وقارة أوروبا، بمعنى أن 3% من مساحتها في قارة أوروبا والجزء الأكبر في قارة آسيا. يفصل بينهم مضيق البسفور ومضيق الدرانديل وبحر مرمرة. المساحة الإجمالية لتركيا 779,452 كيلومتر مربع، منها 23,764 كيلومتر مربع في قارة أوروبا و755,688 كيلومتر مربع في قارة آسيا. عدد سكان تركيا 84 مليون نسمة تقريبا وفق إحصائيات عام 2021. لذلك تحتل تركيا المرتبة ال18 على مستوى العالم من حيث عدد السكان. عاصمة تركيا هي مدينة أنقرة، وهي ثاني أكبر مدينة بعد اسطنبول، وهي على بعد 200 كيلومتر جنوب البحر الأسود. هي مدينة تجارية وتعد مركز لتسويق المنتجات الزراعية، كما إنها تضم جميع السفارات الأجنبية. من أهم المدن في تركيا اسطنبول وأنقرة. مدينة اسطنبول كانت تعرف قديما بالقسطنطينية، هي أكبر مدينة في تركيا من حيث عدد السكان. أما مدينة أنقرة تقع في وسط تركيا وتعتبر العاصمة لها. هي ثاني أكبر مدينة بعد اسطنبول من حيث عدد السكان. ولمدينة أنقرة أهمية سياسية واقتصادية وتجارية كبيرة، وذلك بسبب موقعها الجغرافي المتميز. مناخ تركيا معتدل، حار وجاف صيفا وبارد رطب في الشتاء، كما إنها تتعرض للزلازل بكثرة خاصة في مناطق الشمال. اللغة التركية هي اللغة الرسمية الوحيدة في تركيا، وهي لغة مختلفة عن اللغة التركية التي كانت تستخدم خلال الفترة العثمانية، والتي كانت مزيجا من اللغة التركية والفارسية والعربية، لدرجة أن المواطن التركي الآن لن يتمكن من قراءة أي وثيقة مكتوبة باللغة التركية التي تعود للفترة العثمانية دون ترجمة. تركيا دولة علمانية ليس لها دين رسمي، إلا أن الدستور يضمن حرية اعتناق الأديان. نسبة المسلمين في تركيا 99%، معظمهم من السنة والقليل منهم من الطائفة العلوية. أما باقي الشعب فينتمون إلى معتقدات أخرى مثل المسيحية بطوائفها واليزيدية والإلحاد. دخل الإسلام في تركيا من خلال الفتوحات الإسلامية التي تمت عن طريق الجهاد الإسلامي، وقد تم فتح الكثير من الأراضي التركية في عهد أمير المؤمنين عثمان ابن عفان رضي الله عنه.
تركيا من البلاد التي دخلها الإسلام بطريقة الجهاد والفتوحات الإسلامية، وعلى نفس الطريقة دخل الإسلام كل من بلاد الشام ومصر وبلاد فارس وبلاد الأندلس وغيرها. تنتشر المعالم السياحية والمناطق التي يقصدها السياح من جميع أنحاء العالم في تركيا، كما يمكن زيارة تركيا على مدار السنة، ولكن أكثر الزيارات بتكون في شهر إبريل ومايو وسبتمبر وأكتوبر بسبب الجو المناخي الدافئ. من أشهر المعالم السياحية في تركيا مسجد السلطان أحمد، أنشأه السلطان أحمد في الفترة ما بين 1609 ميلاديا و 1616 ميلاديا، ويطلق عليه اسم الجامع الأزرق. ويتميز الجامع بارتفاعه الذي يقدر بحوالي 43 متر، كما إنه يحتوي على أكثر من 200 نافذة. متحف آيا صوفيا هو واحدة من العجائب المعمارية التاريخية في اسطنبول. كان المتحف سابقا كاتدرائية قبل أن يحولها محمد الفاتح إلى مسجد، ثم إلى متحف ديني سنة 1935 ميلادية. جامع السلمانية يطلق عليه مسجد سليمان القانوني، تم بناؤه في عام 1558 ميلادية. السوق المغطى أنشئ في عام 1461 ميلادية على مساحة أكثر من 30,000 متر مربع، وهو عبارة عن سوق للذهب والملابس والهدايا التذكارية. جسر البسفور اكتمل بناؤه عام 1973 ويبلغ طوله 1510 متر تقريبا وعرضه 399 متر تقريبا، ويحتل المركز ال16 عالميا كأطول الجسور المعلقة في العالم. ميدان تقسيم يعتبر من أهم المراكز الحيوية في مدينة اسطنبول وأكثرها ازدحاما. شواطئ البحر الأبيض المتوسط يمكن الاستمتاع بأجواء البحر المتوسط هناك. باموكالي ومعناها قلعة القطن، هي تلال بيضاء كالجليد. تكونت هذه التلال بفعل النشاط البركاني، تحتوي على ينابيع مياه معدنية ويقصدها السياح للعلاج والتمتع بمناظرها الخلابة. تعتمد تركيا في اقتصادها على السياحة والصناعة، فقد شكلت السياحة موردا أساسيا للاقتصاد التركي، حيث وصلت الإيرادات السياحية إلى 26.3 مليار دولار أمريكي، في حين بلغ عدد السياح 32 مليون سائحا سنويا. أما قطاع الصناعة فصناعة النسيج تعد هي الأضخم في تركيا، بالإضافة إلى قطاعات الصناعة الإنشائية والمقاولات وصناعة الحديد والصلب والصناعات البترولية ومصافي النفط. كما اشتهرت الأسواق التركية بصناعة الزجاج والأقمشة والجلود. كل تلك العوامل الاقتصادية تؤثر بالإيجاب على نمو اقتصاد الدولة والفرد في تركيا.